Sorry، الشبكة ضعيفة. ئەوە نیو سەعات تەواوە بێ. الشبكة حياتي. جاسم ما يقبل يجي لأن قفل الأجهزة وأني حصلت أرقامه على مود هاي يعني. أشكرك. جاسم تعال. لا، مو أقرأ التعليقات لأن ما شفت يعني بعض التعليقات، يعني زعلانة لأنه أحب وأريد أتزوج. أول مرة أسمع الحب والزواج عيب، متفاجئة. المهم حبيبي جاسم، إذا ما تجي الرقم يمي وما أريد أسوي سالفة مو حلوة، فتعال نحكي بالبيت مثل كل يوم وعوف الحزن. شنو؟ جاسم تعال للبيت. جاسم وينك؟ ترى إذا ما تجي أجي أني أجي لبيتكم. با دەرەچم، نازانم تخوا ئەتوانی قسە بکە لەگەڵیانە. بەخوا لە ماڵ خۆتان خەتای من بۆ غەڵەتم کردووە نەهاتم. بەخوا زۆر غەڵەتم کردووە، زۆر. أني إلك جاسم، وين تروح؟ جاسم، جاسم عافية، تعال ارحمني جاسم، إذا تشوفني تعال. جاسم ترى اجي احرق بيتكم، تجي لو لا؟ عركة عركة اسوي لك حلوة. جاسم عافية، تعال جاسم، جاسم عافية، تعال جاسم. عافية جاسم ندرو. جاسم ندرو. ندرو. مو صاحي، مقطوع عندك خيط، عندك جوزة طافية. يعني انت ما تسمع الشعر مال خضير هادي يقول الحب حب مجنون والعشق عشق الجنون. اي اني مجنونة بحبك، شكو بيه؟ انت ما تسمع الاغاني يحكون على الجنون. ما اخدمك، انا ما اخدمك، انت حلوة ومرتبة، تعبانة على نفسك. لا لا لا، مثل ما قلت. احبك، I love you. هاي الفوخة عم، انت فايخة، انت عايشة بغير عالم. اصحى على نفسك، اصحى. لا مو عين. اصحى على نفسك مثل ما قلت. لا صغيرتي قد بازي. جاسم، جاسم يا طلابة جاسم ما تخلص، شلون تخلص هاي؟ جاسم راح اغير حتى اسمي، راح اغيره. شوف اسناني. هي ثرمة، غير ثرمة، انت غير ثرمة. اسناني حلوة، صديقتي قالت اسنانك حلوة. اي هو الشاذ بعيون امه شنو؟ غزال. لا صديقتي قالت اسنونك اصلا اريد اسوي مثل اسنونك اني. اي هو يا الحمد العروسة غير امها وخالاتها. جاسم طبعا انت وبس، هاي تضحك علي من تقول لك حلوات، تضحك لا علي لا من تقول لك حلوات. ثرمة، انت غير صديقتي ثرمة. ثرمة يعني شنو؟ يعني يراد لك تبدلين بيتشم. بيتشم شنو؟ بس طلع وجهك هيجي مثلي، هيجي هيجي، اقعد هيجي أبا. اقعد هيجي عادي مثلي. أحبك. انا ما اقدر، انا معوق، ما اقدر اقعد، انا ما تدرين بي معوق. احبك. زين ما حسمح، زين بصوت ناصي ما حسمح. جاسم شغل لي أغاني مال هيثم يوسف. بيش بابا انت بيش شي عندك خلل؟ شنو شغلك اغاني؟ لأن أحبك. شغلي انت اغاني، اذا تردين شغلين انت شغل اغاني. ما عندي اغاني، انا ما اسمع بس اغاني كردية. شغلي دبكة كردية عادي، بس كون عندك ذوق بالاغاني. انت هسه انت شغل بس بالسيارة اسمع غير اغاني عربية. وين؟ طفي الكاميرا. شنو كاميرا؟ شنو شنو حتى طف؟ الكاميرا ما تعرفي؟ شنو طفي زين حتى الكاميرا؟ الكاميرا ما. شنو طفي الكاميرا؟ احكي ويا نفسي. ما افتهم شنو معنى طفي الكاميرا. مو يمك، جاي احكي ويا ولد صديقي. والله ما افتهم، انت دائما هيك تقول. أوف، شلون تخلص؟ ايه. جاسم جاسم جاسم، ارحمني، أحبك. تالي الكلاوات مالاتك تطقطقين احبك وتدقين ناعم، لو تموتين لو تموتين لو تبقين بس انت مرة بالعالم. يلا بابا بطل جوزي جوزي كافي. انت ما تملين؟ ما تشلين؟ لا. هذا اخوك ابو العضلات وينه؟ ما موجود، بالعضلات؟ مسافر. بس بالعضلات ما يشوف هذا البث، ما يشوفه. يعني على مد القطة يزورقك، وانت تفتحين بث ما يزورقك. عادي، احنا عائلة منفتحين. بس انتم منفتحين لو عندنا منفتحين غيركم؟ ماكو غيركم. اي اكو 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 اكو. وينك وينك؟ ماكو شيء، ترى ماكو شيء. جاسم جاسم تعال اخطبني. اي ماشي، يلا ماشي، سهلة. شو وقت؟ شو وقت؟ شو وقت أبي إن شاء الله عن قريب، عن قريب، عن قريب إن شاء الله. شو وقت؟ شو وقت؟ شو وقت؟ شو وقت؟ شو وقت؟ شو وقت؟ شغل الأغنية لأن فرحت. شنو مخبلة نفسك؟ هذا ايش فيه شعرك؟ ايش فيه شعري يخبل. المهم أنت راضي بيه؟ راضي بيه؟ وانت مو راضي عليك، ارضى على شعرك؟ لا. زين شنو هاي، قراصة برتقالية أو قراصة؟ يا قراصة شنو؟ برتقالية وزرقاء. شباب انت تخبلين. هاي على مود الحسد، هاي على مود الحسد. جنب بيتك الخضرة مو بسبع عيون. وينك وين الحسد؟ علي شنو بسبع عيون؟ ها؟ شغل الأغنية، شغل الأغنية مال هيثم يوسف، أليسا، حسين الجسمي. ماكو هيجي قلبه يعني، ماكو هيجي مقارنة. هيثم يوسف، أليسا، حسين الجسمي. يعني انت قمت تطلبين طلبات كوكتيل هذا عربي، كل دولة قمت تطلبين لك واحد. ايش اكو بيه؟ يعني حتى سبحان الله، يعني ماكو حتى احساس، ماكو بيناتهم. حسين جسمي وين؟ تجيبين على اليسا، اليسا تجيبين على هيثم يوسف. اي مو هذول يعني هذا شو اسمه يحجون بالعربي. مو يقولون هلا بالخميس، حتى كرهت الخميس من وراك. الخميس يعني شنو؟ هلا بالخميس. هاي لا تعرفيها، ليش لا تعرفيها؟ لا شو تعرفين؟ والنبي ما أعرف هلا بالخميس، ما أعرفها. حياتك عبارة على شنو؟ بس فهميني. ما أعرف هلا بالخميس. انت قلتي كل ما تكبرين تخرفين. برافو لابزان بس تبريان. هذا المترجم، هذا شنو مترجم يمك شنو؟ نعم. لا لا، هاي بنت خالتي. ها. النعم منك ومن بنت خالتك. عائلة منفتحة، بيت خالتك هم منفتحين يعني؟ لا احنا بالطابق الثاني بغرفة أنا وياها يعني قاعدين. زين ما دا أحكي لها عنك يعني. عندهم قاعد ولد احكي، قاعد اب احكي لها اخوان؟ عنك. تحكي لها عني؟ عادي يعني، ايه يعني احكي لها قد ما احبك، احكي بيك الها يعني شوية. ايش تحكي لها؟ اخفف. العراق كله قام يحكي، العراق كله قام يحكي. تحكين على اساس سر هسه، هو هذا سر جاي تحكي له هسه؟ لا، شوية هذا من سر؟ احكي، يعني من واحد يحكي بحبيبه شوية يخفف يعني من القهر مالته، هيك قصدي. وين حبيبك؟ بس نريد نعرف حبيبك وين. انت. صدق تكذبين؟ انت حبيبي لازم عافية، لا تبجيني. شنو؟ لا تشرب جقارة، اشرب جاي جقارة. عوعي؟ الديج جاي عوعي؟ شلون الديج جاي عوعي؟ سبحان الله. أنا والله هيجي عيد أبكي. هاي الكاوية جازم اختلفت قام عمك. تعاطي. سبحان الله. لك ما انت التعبين وما له خلقك، وراح اقفل قفله هالمره وارد اشوف والله منين أجي تجيب وراك. الموضوع. والله أجي ماشي، ما أجيب سيارة، القد ما أحبك. جنب بيتك يا محمد عويطه. عويطة منو؟ هذا العداء المغربي. جازم عافية، لا تقنعني، تعال اخطبني. ماشي يلا ماشي، سهلة هاي. هلا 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 هلا. هاي. لا هي ربطت والله. جازم أنا اخطبني عافية، أنا أريد اليوم بالليل تجي، شكو بيها؟ مو يقول هذا كاظم سار عبرت الشط على مودك، انت ما اريدك تعبر الشط، تعال اخطبني. خفاش الليل يجيك بالليل، طنطل يجيك بالليل. ما اعرف يعني اني هم خفاش شنو. 5 ساعات 6 ساعات اذا بالسيارة. يلا ماشي، راح اجيك واجي مشي. يلا. لا لا اوقف، انت ما سمعان كاظم الساهر يقول عبرت الشط على مودك؟ انا ما اريدك تعبر الشط، تعال اخطبني بسيارة. وين تعال. عبرت الشط؟ انا بطشت مال البيت اغرق. هسه هواي اكو ناس يساعدوك، بس قولوا ما اريد اخطب ناس، يقولوك احنا بالخدمة، شكو بيها؟ مثل يساعدوني بشنو؟ يجيبونك هيجي بالطيارة، لو يدزونك هيجي، يسوون عليك انزال ويجيبونك لبيتنا. عافية جاسم، عافية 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 جاسم. يا هاي 2020 هاي الله يستر من عندها هاي السنة، والله الله يستر من عندها. ايش بيها؟ ساتر، وضعية تعبانة، رواتب ماكو. ايش بيها الرواتب؟ قاعد انت شلون سمين؟ مو قاعد تاكل وتاخذ راتب؟ مو ماكل بصينية ابوك، غير بصينية ابوك ماكل. والله شاقة وياك جاسم، شاقة وياك. ألف عافية. شو أنت شنو تقولي لي ألف عافية؟ شنو لا يعني لأن إذا سمين يعني تاكل شو اسمه هواي، يعني باكة وهيك شغلات ولحم وهيك شغلات، يعني قصدي تستلمون راتب هيك. يعني يستلم راتب ياكل لحم، ولا ما يستلم راتب ما ياكل لحم؟ يعني ضعيف يعني هم فقير. إذا واحد ضعيف يعني فقير. هذا مكان، هذا راسك بيه دماغ، ما اعتقد دماغك هذا موجود بمكانه، يعني اكو شيء مكان هذا دماغك، وما اقدر احكي والله عيب بين الناس جاي تسمع. انت مو صاحي. الناس نايمين، وهسه اليوم طالعين كلهم بالمطعم يفترون، ما حد يباوع، قليلين. يا هم النايم هذا غير الناس اليوم خميس يطلعون، يعني ياخذون اطفالهم ويروحون للسوق. لو فاتحين ويلقون انت بالوجه. شوف. لا قليلين قليلين، لا تخاف لا تخاف. بالك هاي الوردة مال عين الشمس، شايفتها الوردة مال عين الشمس الصفراء؟ سبحان الله. شنو وردة شمس؟ شلون قشر البطيخ؟ شنو قشر البطيخ يعني ايش بيه؟ انت تدرين العراق كله جايبوها عليك ولا؟ لا. هسه شفت هذا قرايبنا كلهم موجودين هنا. اي قرايبك يعني ويا عراق شنو؟ العراق كلهم هسه نص بالدوام ونص خفر. محافظات محافظات هسه محافظات. ما يباوعون، انا متأكدة هسه يباوعون القناة الشرقية. الشرقية شو يشوفون من عندها أكثر من هذا اللي يشوفونه؟ ايش بيك؟ أخبار، مشغولين مشغولين مو يمي. زين انت بس فهميني، انت الخاص. من تلزقين ليش تجين تفتحين بث؟ تخافين مثلا يعني وتظلين تحجين؟ عم تغثيني شلون؟ مثلا تضوجيني؟ أكيد، حتى الناس تعرف بحبنا، وإذا تخوني باكر يدزولي خبر لو ياخذوا لك صورة ويدزوها إلي. هذا قصدي من البث. شنو الناس متفرغت لك مثلا الك مثلا؟ اي ما اي عندهم شغل. اي اي، هواي اكو ناس طيبين اذا تسوي شي ياخذوا لك صورة ويدزوا لي اياه، يقولون هذا جاسم. يعني لو اريد اسوي شيء مثلا قدام الناس؟ اكيد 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 قدام لا يا الناس. هاي الكمامة، هاي الكمامة والله جابها نعمه. لا يعرفونك جاسم، واحد سمين، ايش قد الطول، فد واحد ضخم، اذا هذا حكى ويا الحاتات اخذوا له صورة ودزوا لي اياه بالهذا ال page مالتي. حتات حتات شنو عود الحتات؟ الحاتات مو بنات لو مشتبهة. هاي انت طالع كلهن طاقات فوق راسك، كلهن يعني طاقات فوق راسك. هذا تعرفين الحاتات وتعرفين شي خلصها هاي 2020. شو وقت تخلص 2020؟ يا يعني شهر شنو هسه؟ تقصد؟ يعني تقصد تسوي لي عيد ميلاد؟ بابا انت وينك وين عيد؟ مو مرة عجوز انت، مرة كبيرة ترى. شكو بيا؟ مو اكو هاي واحدة سنونة واقعة ومخليلها شو اسمه فج ومسوية عيد ميلاد ونفخت على الشمعة وطاحن سنونها. شكو بيا؟ هيجي سوت وقعن سنونها هاي على الكيكة، يعني عمرها 300 سنة مسوي لها عيد ميلاد. أنا شكو بيها؟ خو أنا مو بقد العجوزة هاي اللي وقعت سنونها بالطاسة على الكيكة بأوروبا. هيجي والله نفخت العجوز وقع فجها، عمرها 300 سنة. شكو بيا؟ أنا همين اعتبرني جادتك عجوزة ما أسوي له عيد ميلاد. جادتك ماطور ما تكذب انت. 3 years 300 سنة هاي من اصحاب الكهف. وين اكو لا 300 سنة؟ بالخارج، بالخارج بالسويد، ما أعرف وين. وين اكو 300 سنة؟ شنو يعني هسه أنا مو يسوق؟ 300، اعتبرني أنا 100، اعتبرني أنا 100 سنة وسوي له عيد ميلاد. ادري 100 سنة تلي بيك. سوي له عيد ميلاد براس السنة. يلا ماشي عيد ميلادك علي. okay هاي عيد راس أبي السنة. جاسم إيه. والله انت مو صاحي. ليش؟ قبله قبله انت عمي قالت قبله ما صدقت. أنا مو مقابلة، أنا مجنونة بحبك. شغل لي أغاني شوية عليك الله. بابا استغفر الله، مال اغاني هي ايش بيك انت؟ يوم خميس يعني شكو بالخميس؟ الناس تسوي ثواب تروح للزيارة. إيه شكو بيها؟ يعني إحنا شو مسوين؟ شكو بيها؟ شو مسوين؟ إيه ايش بعد اكثر من هاي الفضيحة؟ شو تسوين يعني؟ شو تسوين يعني اكثر من هاي؟ شوف شنو البث مالك، شوف ايش البث بيها؟ الدنيا محترقة باعي ايش باعي بيها؟ الناس باعي. ايش بيها محترقة؟ أصلا ولا يمه خطية. أصلا كل من يفكر واحد بالتعيين واحد بالراتب، أصلا ولا يمي. يعني هسه انا اذا افتح بث يدخلون علي هيك. اي والله. هسه تنقلب الدنيا. لا عمي، وين وين ماكو شيء. ما ادري متعجبين بشعرك، ما ادري ايش عاجبهم بيك، راح اتخبل انا. اللي عاجبهم شنو؟ انا بدي ارتاح، ما اشوف أنا شيء يعني يعجبني. القمر، أنا القمر اللي يضوي بالعراق. القمر يضوي بس بالعراق؟ امم والله ذكي ذكي. اي لأن هناك هسه أخويا بالخارج تطلع عندهم شمس هيك وقت. يعني أني إحنا بالعراق أنا قمر وأني شمس أضوي هنا. اذا طلعت شمس طب انت بالبيت لان شمسين. هاي مال محمد عبد الجبار، سمين محمد عبد الجبار. ها. لا مو محمد عبد الجبار، ما أعرفه أنا محمد عبد الجبار. تعرفين؟ أعرف كاظم الساهر. حلو، سمعينا اغنية لكاظم الساهر. عبرت يلا. الشط على مودك. هاي لا. عبرت على تشلبين، على تشلبين، على هاي هسه تشلبتي لا. على هاي. هاي حتى الجاهل هسه اللي عمره 3 سنوات يعرف هاي اغاني لك رومانسيه مال اقعد لك عشق. عالدرب اقعد. شلون؟ اقعد لك عالدرب اقعد، حلو يا ابو عيون السود. هاي هم قديمة. نريد جدة هسه غير معجبة بيه وفنان وسمعين له. إيه، بس ما اقول لك هذني. عجوز، انا لما اقول لك عجوز ما تصدقين، لان اللي جاي تغنيهن بال 85، بال 86. اصلا هو كاظم زين يا الساهر عجوز. بقد ابو جدي، بقد جد، بقد جدي، قد جدي، قد ابو جدي. شنو عجوز؟ شنو؟ والله يا شنو؟ ست مخب، هاي لونين عيب، اللونين عيب هاي مخليت. هاي شكو من والله. بالصورة حاطة مناظر؟ هاي من بالصورة مال شنو التيشيرت لابسة مال؟ مناظر؟ هاي بالتيشيرت، التيشيرت مال شنو؟ هاي الصورة مال لبنان من؟ هاي. ايه، فعلا اذا عرفتيها صدق انت ذكي. ما اقدر اباوع عليها لان اليوم رقبتي توجعني، انت ما شغلت لي يعني اغاني. ملابسك اللي اشتريتيها، انت اللي اشتريتيها هسه رحت للمحل واشتريتيها، ايش بيش نوال قمت تتباوعين؟ الزغبي، نوال الزغبي. هاي نوال الزغبي. أمم. ما أعرف. هي كل من وحظك، كل من وقسمته. ايش بي عضك؟ ايش بي يحظ عضك؟ ايش اكثر من بي؟ هالخلقه تصير. هاي بعد شنو؟ شو تريد؟ هاي مو الخلقه قاعد هاي. بنية تركض وراك؟ مو قاعد الشمس تركض وراك؟ شو تريد ترى راح بعد؟ شكو؟ تحرقيني، تريد تحرقيني، تركضين وراي الشمس غير تحرقني. بابا انت مرتبه وحلوه وناس تحبك وتعزك. ما لا ناقصك لا، لا شيء. تقنعني، لا تقنعني، احبك. تعبان على نفسك والله خذيها مني بعد. انا بالنسبه لي ما في ترديني ابقى وياك اضحك عليك. اي عادي اضحك عليه، بس كن ما فارق وجهك. هذا وجه شكو؟ هذا مو وجه هذا يباوع علي. اي انا صدق احبك، ما اعرف، انا مخبلة احبك. تباعج غير كان انا ويا بصره وين صرت؟ لا والله اموت عليك. اه ربي بعد كيفك شيء ما أدري. هذا هي البنات تفتح، قامت تفتح بث والزلم تخاف. هاي شلون شغلها بابا؟ انت شنو فاهميني؟ هسه ما عندك كم ابن خاله عندك؟ كلهم بالخارج، بس خالتي البيت هو كذا لو خلص. زين ما يشوفونك على البث؟ ما يشوفونك؟ ما يتدخلون بالخصوصيات. اه. والله. بس هاي مو خصوصيات، هاي مو خصوصيات، هاي تمس يعني الشغله. لا لا، ديمقراطية يعني انت ذاك اليوم ومثقفين. ماكو من اخوك من لزمك، انا 3 ايام شارد أم؟ من البيت، شارد من البيت. وين؟ شنو شارد يعني؟ اقول لك لا تظلين تتعيرين علينا، تصيرين عياره. والله ما ليش اعرف من شنو شارد. شارد شنو شارد؟ شارد شارد ما اسم؟ تعرفينه؟ ايه. لا لا، اكو بعد إله اسم ثاني. هم يفهمونك، شباب فهموها رحمة لوالديكم، انا تعبت منكم والهم. يعني باول فهموها. التعليق. باع التعليق، هم الشارد يفهمون شنو الشارد. انطلقوا. يقولون منورين، ما قالوا شنو معنات شارد هذا، بس هاي افتهمتها، ما بيها حل اقرا. ما هارب تشوفي؟ يعني هارب، هارب همين ما افتهمها. هارب يعني هارب، هارب يعني شنو؟ هارب هذا فيلم اعتقد اجنبي. هرب، هرب، اي قريتها، هرب يعني انهزم. هرب ولن يعود. اي انهزم، اعرف. عربة عربة. عربة. مو هرب، ايه عربة مو اربع تايرات. عربة. ايه هاي بيها تايرات دفع. عربة. Okay. صدق والله، هذا هنا يقول جاسم جيبها السيد مسلم. صدق راح سيد اجيب مسلم السيد منو؟ مسلم. اه. سيد مسلم منو؟ والله وين هو السيد؟ هذا موجود قريب هنا، بس هذا اذا يعالجك كله تشوي، يعني شلون الحرق من هنا لما تطيبين. إيه. مهم. يلا وهنا اجي بروح. وياك. اروح. شنو تجيني؟ اما عرفه والفه شنو تجيني؟ صدق كذي؟ انت اخذني على هذا السيد. وراح اخذك اربطك، انا ما بيها مجال. تربطنا شنو؟ يعني شو تسوي لي؟ وهذا اللي ياخذونه يربطوه قام مريض خبال، هذا يصحى. واخر شي راح اخذك اربطك. وين تربطني؟ يم بابكم. شنو السالفة؟ ما تقولي لي. استغفر الله يا الله، توصل وترجع الكلمة. ربطك شلون يا بابنا؟ شنو انت مثلا بقرة؟ مثلا لا. تحرسين البيت؟ اربطني تحرسين هذا البيت؟ يم بابكم حتى اشوفك. اذا ربطك يم بابنا تلقاها مظاهرات المنطقة. يعني شنو؟ كل من جايب بساطة وذابه قاعد مقابل. ليش يقتلوني؟ علي من يقتلونك، بالعكس يدارونك. هاي نص الدربونه نسوانها تتطلق. هذا ربك بالله. يعني شو يسووا للنسوان؟ يسووا لك اللي ياكله من شكل. ليش؟ هذا شعرك زين اذا بقت بيه شعراتي. ماكو هيك شيء. هسه مثل ما قلت لك انا. بس انا ما احكي بالتعليقات، هن يردن عليك. جاسم دخن جقارة وانفخ الدخان علي. هاي بيد الجقارة من وراك راح احطك فيها. حتى بعد ما ادخن ما ادخن قدامك. أنا أبكي بقلبي. شغل لي أغاني، شغل أغاني لو تدخن جقارة. لا عمو أدخن جقارة أحسن. يلا أريد هيجي أنفخ الدخان هيجي يسوي على وجهي. على وجهك؟ أعوذ بالله، صديق كذب شنو أنت مقبلة؟ يلا راح انام وانا نعست، ما خلقك. زين هسه هاي بنت خالتي راح تروح تجيب لي شاي، خلي اشرب شاي وننام. يعني ما اقدر اشرب شاي بدونك. لازم اتعشي عشاء دسم. لا انا من اشوفك اشتهي الاكل، اشتهي الشاي، اشتهي حتى اذا ما اريد اكل يعني شاي مرة همين اشربه. عاشت ايدك. صوتك مو واضحة ترى انتي. نعم يا بابا، روح نام وارتاح. تشوفني؟ ترى التعبين. هسه تشوفني؟ هسه قاعد تشوفني؟ ترى التعبين. لا نص وجهك طالع. صدق؟ إذا طلع نص وجهك، إذا نص وجهك لأن التعليقات تقل، يردون يشوفون وجهك. صدق يشوفون وجهي يريدون. وهسه من داخلين. وهسه رجع بعد، رجع شوي. وهسه لكن قوتك لو بعد عندك اقول لك رجعي رقبتك. ايش بيك تبي صورة؟ صورة عندك برقبتك؟ صورة؟ بردانة. بردانة؟ طبعا انت لابسة ما شاء الله، شلون ما تبردين؟ لا. خوش فكر هي. ها طواو. حتى الكوب والله قلبه مالكم. تحترقين ونخلص منك. جميل الباني. شبيك؟ انا ما شايف بحياتي هيك كوب. ليش؟ بحياتي ما شايف هيك كوب. هذا جليكان محور. سم سرطان. ايه؟ احترقت. طوني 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 طوني، مي بارد مي بارد مي بارد مي يلا بارد مي بارد، احترقت. يجيك واحد يقول لك جاسم ليش ما تحبها؟ عافية عافية يا عافية. هاي بشر هاي بيبي والله. بيبي. خرب القسم عمي لا توقعين براسنا ما لنا خلق كنا احترقتي حيل. مي بارد مي بارد بيبي. لا حد يعطيها مي، لا حد يعطيها مي.